من أفضل وأشهر الأدوية الطبيعية للانتهاء من السعال أو الكحة الجافة والكحة المصاحبة ببلغم هو شاي عين الجرادة أو بذور الشبت الاسم الثاني إلها، حيث أنه مكونات هذه العشبة بتساعد على أنها تهدي الأغشية المخاطية، بتقلل من الضرر اللي بينتج على الجهاز التنفسي عندما يتم تغير الفصول الموسمية. وطريقة الاستعانة بهذه النبتة في علاج الكحة بسيطة جدا، فالمكونات هي فقط ملعقة صغيرة من بذور عين الجرادة أو الشبت، بنحطها في كوب من الماء الساخن وبنحلي هذا المشروب بملعقة من العسل الأبيض، وبيتم تناول كوب كبير من هذا الشاي الرائع المحلى بعسل قبل النوم لمدة يومين على الأقل، 2 إلى 3 أيام.